السلام عليكم. حبيت ندير هذا الفيديو هذا الناس اللي هم يتابعوني في يوتيوب، parce que هضرت على ال webcam في ال live، mais نعرف ان كاينين الناس اللي ما تمكنش لهم انهم يتابعوا ال live. فهذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نخليه بالنسبة للناس اللي راهم يبغيو او اللي يفكروا يشريو webcam. الاشاره، هذا ال webcam اللي راه هي نصور بها دابا هي Logitech HD Web Camera C310، webcam اللي نقدر نقول لك 3 شهور وانا نقلب عليها، لقيتها في اكادير. je sais pas علاش الناس ما يشريوش هاد، او لا الموزعين ما عندهمش هاد les caméras هادو. كان عليا ان بصدفه انني نعرف التواجد ديال المكان ديالها ونتقداها بدون بلا ما نفكر، لان vraiment واحد ال web camera اللي تستحق. هذه web camera اللي تقدر تشريها، puisque اولا انها Logitech، كنا كنعرفوا Logitech فيما يخص l'accessoire هي numéro 1، même انها واخده اصلا هي جائزة انها افضل constructeur ديال les web caméras. HD Webcam C310 كتجيب 5 ميجا بيكسل، يعني هاد la résolution هادي اللي تشوف راه هي 5 mégapixels. ال HD، كتصور les vidéos بتقنية HD 720 p. كذلك فيها تقنية smart light، يعني الضوء تيكون ملائم لسميتو، كما تشوف دابا الفم، تشوف العينين، تشوف واحد ال qualité هي اللي زوينه، الضوء ملاصق مع سميتو. يعني مثلا الا جيت مثلا وهزيت هاد الكاميرا ووصلتها على الضوء، غادي تعاود ثاني t'adapta مع الضوء، توريك غير البوله بلا ديك الاشعة بلا. نتمنى انك تكون فهمتيني. كذلك نعطيك الثمن ديالها هو 540 درهم، 500 درهم غادي تعطيها حمراء، من بعد غتعطي جوج ديال 400 ريالات، وهكا باش تقدر انك تحصل على webcam. بطبيعة الحال الكابل ديالها كابل اللي هو شوية طويل، et تقدر انك تستمتع كذلك بصوت اللي هو نقي، لان الصوت اللي كتسمع دابا هو الصوت ديال ال webcam ماشي الصوت ديال ال PC. الصوت ديال ال webcam كذلك تقدر انها t'adapter الصوت على حسب واش انت قريب، بعيد. الا كنتي بعيد كتحاول انها تكبر داك ال rayon ديال الاستقبال، كنتي قريب تتصغرو، وهكا تقدر انها تعطيك كذلك صوت ملائم مع الصوره. بطبيعة الحال ملي كنهضروا على Logitech تنعاود ناكدها ان شي حاجة اللي كدوم وكتبقى بزاف، وماشي شي حاجة اللي غتشريها غدا ولا بعد غدا وغادي تخسر لك. تقدر انك تستخدمها في يوتيوب، فهي كت supporter يوتيوب يعني 100%، كت supporter فيسبوك، سكايب، MSN، بطبيعة الحال Hotmail. كذلك ف la cam ما كتحتاجش des drivers بالنسبة ل XP، بالنسبة لل Windows Vista وبالنسبة ل Windows 7. كنعتقد حتى ان Windows 8 ما غاديش يكون شي مشكل. اذا voilà، هذه هي ويا Yahoo Messenger باش تا هما ما يبقاش فيهم الحال. بطبيعة الحال ال webcam اللي غادي نوريكم ال package اش فيه. package فيها سيادنا، فيه اولا CD-ROM ديال l'installation. بطبيعة الحال CD-ROM فيه CD-ROM، فيه ال CD-ROM، فيه driver، فيه ال logiciel. كنصح انك ت installer ال logiciel ديالها pour يعني les meilleures performances. كذلك تعطوك معاه واحد الكتاب، شوف قداش تبارك الله، هذا دوز فيه امتحان ان شاء الله، هذا مقرر، هذا ماشي. voilà، هذا هو الكتاب ديالها. تعطوك معاها كذلك الضمانه. بطبيعة الحال الضمانة كاينه مع لان هذه société ملي تشرات، ما عرفتش انا البلاصة اللي غتشري منها، mais خصك تسول. هذه الضمانة ديالها، ضمانه la cam، وكذلك بعض المعلومات حول طريقه الاستخدام الصحيح. تبارك الله جريدة هادي. voilà، هادشي اللي كاين. ال design ديال ال webcam، ال design ديال ال webcam زوين، زوين بزاف. sais pas، هنا ما غاديش نقدر نصور لك ال design، mais هنا تقدر تقلب تشوف التصاور ديالها في جوجل، mais هذا هكا دايرة هي. voilà، اذا هذه هي سميتو، هذه هي ال webcam. HD. بطبيعة الحال كاينين des autres versions، بحال عندك هذه راه غير C 310، كاينه C 510 وكاينه C 910، C 510 و C 910. بالنسبة C 510 عندك اسيدي في la cam ديالها حتى هي 720 p في ال HD، الدقة ديالها et 8 ميجا بيكسل. هذه ديال C 910 فيها full HD 1080 p، وبالنسبة ال résolution او الجودة ديال الكاميرا كذلك فعندك 10 ميجا بيكسل، يعني شي حاجة اللي هي خيال علمي. شو غير 5 ميجا بيكسل واش دايره؟ عساك ملي غادي تهضر ليا في des mégas، يعني شي حاجة اللي واعره. بطبيعة الحال بالنسبة للصورة والتصوير هو احسن، الا انك الا بغيتي تصور بهذه الكاميرا او بغيتي تصور، تنهضر انا على C 310 اللي هي اللي عندي دابا، الا كنتي بغيتي تصور بها بال HD ماشي ما تخدمش لك في Pentium 4، هذا للاسف. خاص يكون عندك على الاقل Core 2 Duo عاد تخدم لك، عاد تسجل، لانك الا جيتي تسجل في XP غادي يوقع لك واحد المشكل، غادي يكون الصوت ما غاديش مع الصوره. وكذلك بالنسبة bon الصوت ما غاديش يكون غادي مع الصوره. اما بالنسبة لل Core 2 Duo فكتكون الصوت غادي مع الصوره. هما يقولوا لك 512 اللي خص تكون في la RAM، mais كنصحك انك تكون عندك على الاقل 1 جيجا في la RAM باش تقدر انك تصور مرتاح. voilà هادشي اللي كاين. اذا هذه هي bon هذا هو التقديم ديالي لهاد ال webcam، عرفتها لكم باش اللي بغى يشري شي webcam او شي نهار داير في راسو انه يشري webcam، فهي الثمن غالي بالنسبة حنا كمغاربه نشريو webcam بهذا الثمن، هو نوعا ما اللي ماشي شي حاجة هي اللي logique، ولكن راه تستاهل. يعني غادي تحط شي حاجة حتى ملي دير webcam تتبان كامل. يعني تصور معايا انك تكون عندك webcam كتصور او لا كدير ال webcam مع العائلة وهذا وكيشوفوك، ما تيشوفوكش، لان ما عرفتش بزاف الكاميرات اللي دوزت انا، ما هادو بعدا اللي كاينين في السوق اغلبيتهم دوزتهم، ما تتبانش بصراحه. ما نضحكوا على راسنا وصافي. ف voilà webcam اللي غتبقى معاك، بدل ال PC ما غتبدلش ال webcam، لان هادشي يعني ما تبقى لك ديما. و voilà je fais pas de ما تديرش اشهار Logitech، mais كنهضر على produit اللي هو يستحق. voilà هادشي اللي كاين. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.